السلام عليكم، مرحبا بكم خوتي. صلوا على الرسول صلى الله عليه وسلم. غادي نشوفوا لاعبين المنتخب الجزائري بغداد بونجاح، رياض محرز يبعثون برساله للكوتش جمال بلماضي، وايضا يخصفون صحافه الخرطي. وغادي تشوفوا كيفاش صحافه الخرطي وكامل رحبوا بالمدرب الجديد للمنتخب الجزائري، وغادي تشوفوا باللي الفيلم كان مخدوم من البدايه، يعني كان قصدهم باش يطردوا جمال بلماضي. المهم في هذا الفيديو غادي تشوفوا كل شيء خوتنا، تبعوا معنا حتى النهايه، ما تنساوش غير لي لايك البارطاج، اللي ماش مشترك يشترك ويفعل زر الجرس. المهم خوتي، قبل ما نبداو في الفيديو نتمنى منكم كامل الاشتراك في القناه، اللي ماش مشترك يشترك ويفعل زر الجرس، ولي لايك مع البدايه تاع الفيديو. طلعوا لنا الفيديو بارطاجوا في كامل المواقع. نبداو بسم الله. المهم كما راكم تشوفوا هنا الحساب الرسمي تاع رياض محرز على الانستغرام، راه ناشر فيه الصوره تاعه مع كوتش جمال بلماضي. هذه الصوره في كاس افريقيا 2019 خوتي، وكما راكم تشوفوا هنا راه داير درابو تاع الجيري خوتي، وراه داير قلب باللون الاخضر. المهم زيدوا تبعوا. وهذه الصوره ايضا الثانيه اللي نشرها رياض محرز، هذا فيديو ماشي صوره خوتي. دوك نوريكم الفيديو اللي نشره رياض محرز على حسابه على الانستغرام. المهم عاود نشر بعد الفيديو، نشر هذه الصوره في الانستغرام في ستوري الانستغرام خوتي. وكما راكم تشوفوا هذه الصوره تاع كوتش جمال بلماضي من فوزنا بالنهائي امام السنغال في كاس افريقيا 2019. وهنا كما راكم تشوفوا راه كاتب شكرا جمال بلماضي. زيدوا تبعوا خوتنا. هنا الحساب الرسمي تاع بغداد بونجاح اللاعب تاع المنتخب الجزائري على الانستغرام خوتي، راه نشر ايضا نفس الصوره اللي نشرها رياض محرز على حسابه على الانستغرام. بغداد بونجاح ايضا نشر هذه الصوره في ستوري على الانستغرام خوتي. يعني بهذه الطريقه راهم يوصلوا ميساج لهذوك الناس باللي احنا رانا مع جمال بلماضي، وراهم ايضا يشكروا في جمال بلماضي على كامل ما قدمه لهم وللمنتخب الجزائري. المهم زيدوا تبعوا. غادي نشوفوا خوتي واحد المقاطع واش داروا صحافه العار مع المدرب الجديد تاع المنتخب الجزائري، وايضا واش داروا من قبل مع جمال بلماضي، وبعدها غادي نوريكم واش نشر رياض محرز على حسابه على الانستغرام. خوتنا غير لايك البارطاج، تبعوا دوك تفهموا باللي الخطه كانت مخدومه من البدايه، وكان قصدهم باش يطردوا جمال بلماضي ويجيبوا مدرب في البلاصه. هذا ما كان. تبعوا دوك تفهموا كل شيء. Bonjour Monsieur Belmadi, c'est pour Botola. L'ancien président de la FAF, avant de partir, il avait révélé au cours de l'Assemblée Générale votre salaire, qui a fait d'ailleurs le chouga de la presse sportive. Notamment de votre plateau. Oui, bien sûr. On débat de tout, nous, sur le plateau. Surtout de ce genre de choses. En toute impartialité, Monsieur Belmadi. Impartialité, vous? Oui, bien sûr. Vous êtes libre de penser ce que vous voulez, Monsieur Belmadi. Nous, on débat le sujet, vous êtes libre. On ne vous oblige pas à nous regarder, vous pouvez zapper. Vous allez vous enfoncer, là. Oui, il n'y a pas de problème. Il n'y a pas de problème. On fait le débat, il y a des gens qui nous regardent. On demande à ce que tout le monde nous aime, Monsieur Belmadi. Nous, on fait le débat et chacun est libre de regarder ou de zapper. Moi, je voudrais juste vous revenir. Est-ce que cela vous a perturbé ou pas, Monsieur Belmadi? C'est quoi votre salaire, vous? Mon salaire? Ouais, vous voulez parler de salaire, c'est quoi ces histoires-là? Mais c'est pas moi qui a révélé, c'est l'ancien président de la fédération. Je vous ai dit au cours de l'Assemblée générale. المهم كيما شفتوا كيفاش كانوا يتصرفوا الصحافه تاع الخرطي مع الكوتش جمال بلماضي من قبل، يعني كانوا يديروا معاه كل شيء. لذلك جمال بلماضي كان في كل مره يقصفهم. هذه هي لانه ما وصلوا روحهم. راكم تشوفوا هذا الصحافي على المباشر يسال فيه كم يتقاضى، يعني شا هو الراتب تاعه. ومن بعد من جمال بلماضي سال الصحافي شا هو الراتب تاعك، الصحافي كش ديريكتومون لا، قال له انا راني نسقسي فيك. زيدوا تبعوا. معليش دوك نوريكم كيفاش تصرفوا مع المدرب الجديد. تبعوا. Est-ce que cela vous a perturbé? Voilà ma question. Ça vous a perturbé à vous? C'est vous qui avez fait des émissions là-dessus? Non, c'est pas moi qui l'a révélé, c'est l'ancien président de la fédération. Peu importe qui a révélé quoi que ce soit. Oui. Et si ça lui appartient, allez lui poser la question à lui. C'est vous que ça perturbe, c'est vous qui faites des émissions là-dessus. Merci pour votre réponse. Ouais. Salam alaikum, coach. Soyez pas mal poli en posant des questions avec un chewing-gum et avec un petit sourire comme ça. Sinon, je vais être mal poli moi aussi. Vous n'êtes pas bien placé pour me donner. Laissez vos doigts où il est. Respecte, mais j'ai entendu. Mangez pas un chewing-gum si vous me respectez. Oui, je vous respecte. Bah, pas avec un chewing-gum dans la bouche. Quand il y a des gens qui parlent de vous sur le plateau, ça n'engage que. Moi, ça n'engage que moi. C'est pas parler ça.
السلام عليكم. C'est vomir, ça c'est pas parler. المهم كما سمعتوا الرد من عند جمال بالماضي، يعني دائما كان يقصفهم بهذه الطريقه لانهم يستاهلوا، هما اللي كانوا يوصلوا رواحهم. يعني هذا الصحفي ياكل في شوينغوم، ما يحترمش مامبا، وجاي يسال في الكوتش جمال بالماضي على الراتب تاعه. لا حول ولا قوه الا بالله. يعني كانوا يحاوسوا على كامل السبايب غير باش يطردوه ويبينوا باللي جمال بالماضي ماشي مليح، وباش يخلوا الشعب يكرهه. بصح مع ذلك الشعب راهم يحبوه، وزادوا حبوه اكثر من اللي كانوا يحبوه في السابق، لانكم نتوما بنتوا على الحقيقه تاعكم. المهم معليش لي لايك البارطاج، زيدوا تبعوا خوتنا، نشوفوا هذو الصحافه تاع الخرطي كيفاش غادي يتعاملوا مع المدرب الجزائري الجديد. يعني اذا غادي يتعاملوا معاه بنفس الطريقه ولا لا خوتي. تبعوا معنا. الندوة الصحفية الناخب الوطني، أول شيء يتبادر للذهن غياب الميكروفونات الكثيرة اللي مولفة تكون في الندوة. مكثرت ولينا نشوفوا ميكروفونات فيهم ندوة، ماشي الندوة فيها ميكروفون واحد كما شفنا البارح. الهواتف ما كاش، تعاملات هذيك السبيانيه ما كانتش. هنا تفيق باللي كانت شيء مدبر مع الناخب الوطني السابق جمال بالماضي. تقول لي هو اللي كلاشاهم وهو اللي بروفوكا هذاك التوتر ولا هذيك الشحنه. نقول لك بصح الضحيه كان المنتخب الوطني، وما تصفيش حساباتك على ظهر المنتخب الوطني. من العيب انك تعامل بهذاك سوء الاحتراف. المهم كما شفتوا خوتي، من قبل جمال بالماضي في الندوه الصحفيه كانوا يحطوا له عرام تاع ميكرويات ويزيدوا التليفونات يصونوا كامل، وهو كيهضر يلوموه ويردوه هو الظالم ويكرهوا فيه الشعب كامل. والمدرب الجديد للمنتخب الجزائري راكم تشوفوا حاطين له 2 ميكرويات ولا 4 امامه، ما كانش الضغط عليه، والتليفونات ما كانش كامل الصحافه مطفين تليفوناتهم. راكم تشوفوا الفرق. هنا تفهموا باللي الخطه كانت مدبره من البدايه، يعني كانوا مخططين لها باش يطردوا جمال بالماضي. هذه هي الحقيقه. يعني هذوك الناس كانوا يخدموا كيما هكا باش يكرهوا الشعب في جمال بالماضي، وايضا باش تجيهم سهله باش يطردوه. وفي الاخير راهم نجحوا في الخطه تاعهم، لانهم داو الاتحاديه للطرف تاعهم وطردوا جمال بالماضي وجابوا مدرب كيما كانوا باغيين هما. زيدوا تبعوا معليش. مرحبا بك. شكرا صاحبي. عرفنا ضربت مبردعين انا خلاص. كما شفتوا خوتي، يعني رايح يجري عند المدرب الجديد للمنتخب الجزائري باش يخمس له في يده ويسلم عليه ويعطيه الكادو. علاش ما دارش نفس الطريقه مع جمال بالماضي؟ لانه ما يحبوش. علاش ما تعاملوش مع جمال بالماضي كيما راهم يتعاملوا مع المدرب الجديد للمنتخب الجزائري؟ لانهم كانوا باغيين يطردوا جمال بالماضي، لانهم كانوا يخططوا باش يطردوه من المنتخب الجزائري ويجيبوا مدرب على حسابهم هما. هذه هي الحكايه. يعني بانوا على الحقيقه تاعهم والشعب راه في عقلهم. المهم زيدوا تبعوا خوتي. غادي نشوفوا رياض محرز واش نشر على حسابه الرسمي في الانستغرام، ورساله هذه للكوتش جمال بالماضي وقصف لصحافه الخرطي. تبعوا معنا لي لايك البارطاج. المهم كيما راكم تشوفوا هذا هو الحساب الرسمي تاع رياض محرز اللاعب تاع المنتخب الجزائري. هنا كي غادي نضغطوا نبقوا ستوري تاع اللاعب الجزائري. كيما راكم تشوفوا هذه هي ستوري اللي كنا نشوفوا فيها من قبل، نشر الصوره تاعه مع الكوتش جمال بالماضي. المهم في الحساب تاعه رانا في الصفحه الرسميه تاع الحساب تاعه في الانستغرام. هنا هادو الصور ولا الفيديوهات اللي نشرهم المره الاخيره، وهنا غادي نلقوا صوره ولا الفيديوهات اللي نشرهم في الستوري تاع الانستغرام. غادي كي نضغطوا على هذه الصوره كيما راكم تشوفوا راه ناشر 4 صور على ما اعتقد. المهم هذه الصوره الاولى مع الكوتش جمال بالماضي سنه 2019 من مدينه كاس افريقيا. هنا هذا الفيديو كيما راكم تشوفوا. Ils sont 11 sur le terrain, mais ils sont des millions à gagner ce soir. L'Algérie remporte ce match 1-0 et remporte la Coupe d'Afrique des Nations 2019. وهنا هذه الصورة للكوتش جمال بالماضي مع اللاعبين بعد الفوز بالنهائي أمام السنغال وفوزنا بالكأس في القاهرة. خوتي نزيدوا نتابعوا. المهم كما شفتوا فيديو ايضا لكوتش جمال بالماضي مع رياض محرز بكاس افريقيا. يعني رياض محرز من خلال هذه الصور والفيديوهات راه يوصل ميساج
هذوك الناس اللي كانوا باغيين يطردوا جمال بلماضي كامل، اللي طردوه اصلا، لان جمال بلماضي صايرهم طردوه بالمنتخب الجزائري وجابوه في بلاصه المدرب، يعني داروا واش كانوا حابين. بصح كيما شفتوا رياض محرز راه قصفهم بهذه الطريقه ووصل رساله للكوتش جمال بلماضي باللي رانا معاك، يعني حنايا نحبوك، وايضا ماشي غير اللاعبين حتى الشعب الجزائري يحبوه. بالتالي يعني راكم هنا على بالنا باللي راكم بالقنطه، على بالنا درتوا اللي كنتوا باغيين ديروه وجبدتوا الاتحاديه ليكم وكامل، بصح مع ذلك الشعب ما ولوش يكرهوا جمال بلماضي، ما وصلتوش للحاجه اللي كنتوا باغيينها. يعني الشعب مازال راهم مع جمال بلماضي، مازال يحبوا جمال بلماضي، وايضا اللاعبين يحبوا كامل جمال بلماضي. يعني طردتوا جمال بلماضي من المنتخب الجزائري، جبتوا مدرب جديد، بصح الشعب مازال يحب جمال بلماضي واللاعبين مازال يحبوا جمال بلماضي. وانا من هذا المنبر نقول لجمال بلماضي شكرا على كامل ما قدمته للمنتخب الجزائري، وحنا كشعب جزائري نحبوك، انت ولد بلادنا وانت المدرب تاع المنتخب تاع بلادنا. بالتالي هذه هي، حنا ما راناش نقدسوا فيه ولا رانا نعبدوا فيه ولا حاشا، حنايا رجال، حنا جزائريين احرار، بصح حنا نعقلوا على الخير وما ننكروش الخير كيما يديروا واحد الناس. حنايا ما راناش من هذوك الناس اللي راهم باغيين يطيحوا بلادنا ولا راهم باغيين، راكم فاهمين، حنايا رانا هنا من اجل دفاع عن بلادنا ورانا دائما واقفين مع بلادنا. هذه هي. المهم كيما شنو معنا في هذا الفيديو، هذه هي الرساله تاع رياض محرز وبغداد بونجاح للكوتش جمال بلماضي، وهذه رساله نتبلي قصف للصحافه الخرطي. وايضا كيما شفتوا هذوك الناس اللي طردوا جمال بلماضي كيفاش رحبوا بالمدرب الجديد للمنتخب الجزائري. يعني ما قبل جمال بلماضي شفتوا كيفاش كانوا يتعاملوا معه، بصح المدرب الجديد هذه هي القصه بانت، يعني كانوا باغيين يطردوا جمال بلماضي. المهم لي لايك البارطاج، شكرا كامل الناس اللي تابعوا معنا الفيديو حتى النهايه. ربي يحفظكم خوتي، عطونا رايكم في التعليقات، لا راني غلط ولا لا، قولوا لي في التعليقات خوتي واش رايكم، واش دار رياض محرز وبغداد بونجاح، كتبوا لي ذلك في التعليقات خوتي. طلعوا لنا الفيديو بلي لايك والبارطاج كيما قلت لكم، اللي ماشي مشترك يشترك وفعل زر الجرس. القناه الاولى غادي تلقاوها في صندوق الوصف. مرحبا بكم كامل خوتي، شاركونا فيها، حساباتي الشخصيه انستغرام تيك توك لاباج على فيسبوك غادي تلقاوهم في صندوق الوصف. ان شاء الله نتلاقاو في حلقه جديده، سلام.